السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة. وحشتوني طبعا من الفيديو اللي فات. معنا كده بواقي الرز المحشي اللي بتبقى طبعا بدل ما نكبها او نعمل بها او يعني نعملها بأي طريقة، هعملها كده بطريقة سهلة وبسيطة. وايه، وهقول لكم كده نسمي الله وهنصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. طبعا انا كنت عاملة فيديو قبل كده تفريز الطيور، نظفتها وفرزتها قدامكم. قلت هعين قنصة وهعين الكبد والقلوب وهعمل بيها أكلة. طبعا معايا كده قرن فلفل مقطعاه وبصلتين وسط قطعتهم او بصلة كبيرة، حبيتين طماطم بشرتهم وجهزتهم. معايا رز المحشي اللي باقي، ومعايا حبة مكرونة، يعني تزود كمية لو انت عايزة تعملهم بالرز بس كفاية. انا ضفت بس عشان ازود الكمية. طبعا انا معايا قنصة هقطعها. طبعا اوانس البط بتبقى مفيش احلى منها، وطبعا بتبقى كبيرة عن اوانس الفراخ، فبتبقى ترمي يعني تكون معاكي بتديكي كمية كبيرة، حوالي تخش لها على 150 جرام. هقطع القوانص كلها كده مكعبات صغيرة وهركنها معايا على جنب كده. وهجيب القلوب وهقطعها برضو معايا مكعبات، وهتكون ايه لوحدها. هخلص كمية القلوب بالطريقة دي وهركنها برضو معايا على جنب على القطاعة. وبعد كده هجيب الكبد وهقطعها. طبعا الكبد بقطعها قطع كبيرة او طرنشات كبيرة. هخلص كل الكمية كده معايا، طبعا هي كمية كبيرة مش قليلة يعني، تعدي نص كيلو. هقطعها واركنها كده معايا برضو، كل حاجة على جنب كده لوحدها، الكبد لوحدها والقوانص والقلوب. خلصت كده كل حاجة. يلا كده بينا معانا على البوتاجاز. معايا اي مادة دهنية هنحطها في حلة، وهننزل اشوح البصل تشويحة بس يا دوبك تدبل معايا لمدة دقيقة. بعد كده هنزل بالقوانص وهقلبهم لمدة 4 أو 5 دقايق لحد ما يستووا، وبعد كده او يخشوا في السوا. هنزل كده بالطماطم واحاول اصفي المية كلها في الايه مع القوانص. معايا حباية بطاطس قطعتها مكعبات صغيرة، هقلبهم كده مع بعض وهسيبهم اديهم بس حبة مية صغيرين، بس ياخدوا غلوتين معاهم بس، لان هيكونوا يعني ياخدوا سوا شوية قبل الرز. معايا بهارات كزبرة وكمون فلفل اسمر بابريكا وسنة من الشطة، وطبعا معاهم ملح. قلبتهم كده ونزلت بحوالي نص الكمية على القوانص والبطاطس، وسبتهم مع بعض كده ياخدوا غلوتين. جبت كده طاسة وولعت البوتاجاز، وبرضه لا نزلت في دقيقة في الطاسة بزيت. طبعا الكبدة لازم بتكون عايزة زيت. وسبت البصلة تدبل معايا. نزلت كده بكوباية مية على القوانص وسبتها لحد ما تغلي. وانا برضه بقلب البصلة بتاعت الكبد. نزلت كده بالقلوب اللي انا مقطعاها وهديها شويه كده مع البصله. ونزلت بفص الثوم بعد ما قطعته، وهسيبهم مع بعضهم كده. بعد كانت الميه غليت، نزلت بالرز والمكرونه على الميه. هقلب الرز كده وهغطي عليه وهسيبه كده مع نفسه يستوي. طبعا هقلبه كده تقليبه حلوه كده ويكون معايا كده جاهز. اغطيه واسيبه مع نفسه كده. قلبت كده البصل بالقلوب ونزلت عليها بالطماطم. انا طبعا صفيت اي ميه منها، مش عايزه فيها ميه. وهشوحها. بعد ما اتشوحت كده خدت معايا نص السوا. نزلت بالكبده، اديتها تشويحه برضو كده لمده دقيقه، وبعد كده نزلت بالبهارات وهقلبها مع نفسها. طبعا هي مش فيها ميه ولا حاجه، يا دوبك بس هتستوي. في نفس الوقت كانت الميه غلي، الرز غلي وبدأ يخش في السوا. وطيت عليه وسبته مع نفسه كده يستوي. كانت كل حاجة كده معايا جاهزة. نزلت بالفلفل على الكبدة، لأن أنا مش عايزة أسوي الفلفل أوي، يا دوبك بس تشويحة بسيطة ويكون جاهز معايا، لأن الفلفل ما باخدش يعني ما باخدش وقت على النار. وكده معايا كل حاجة بقت جاهزة. كل حاجة ده خلصتها، ما خدتش معايا ربع ساعة. قدمتها كده طبق رز بالقوانص. الرز المحشي ما فيش احلى من كده مع طبق بطاطس، والكبده ما فيش احلى من كده، كبده البط لا يعلى عليها. بالهنا والشفا. طبعا الطريقه والطعم والريحه بجد تحفه. يا ريت تكون عجبتكم الطريقه وتجربوها كده وتقولنا رايكم فيها ايه. وعلى فكره ممكن تعمليها بفراخ او بلحم اي حاجه. هنقدمها كده بالهنا والشفا. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير. ومع السلامه، باي باي.